انتي ايه اللي حصل في وشك ده؟ من ايه؟ من محمد سلامة دول. جمال سلامة. جمال مين؟ جمال ده ساكن عندنا في العمارة. وعمل فيكي كده ليه؟ المية يقفلوها، المية يقفلوها، ندور على حبة مية، مفيش حبة مية. 50 يوم قافلين عليا، 52 ولا 53 كمان والله العظيم. قافلين عليكي المية ليه؟ قافلين المية، هنعمل لهم ايه؟ تنشع المية تحت. قولي لي ايه اللي حصل؟ يعني اللي جالك عمل فيكي كده ده هو جارك اللي طلع عمل فيكي كده، ولا مسلط حد عليكي ولا ايه؟ مراته تطلع تشتم فيا، ده يشتم فيا، عنده اقول لك ايه بس مش قادره. اللي حصل ده حصل ازاي؟ حصل ازاي يعني؟ ازاي؟ يعني الضرب اللي في وشك ده حصل ازاي؟ ضرب الوش منهم. يعني طلعوا اتقوا الله، يعني طلعوا عليكي البيت، فتحت لهم؟ فتحت البيت ودخل واحد. الواحد راح عامل فيا ايه؟ سرق غواشي، قلعني الغوايش. بصي اخدهم. قال لي انا من طرف مين؟ انا من طرف جمال تحت. وجاي بشوف الميه عشان قلت له طيب خش يا اخويا شوف، ما فيش ميه خالص، ده في 13 يوم في ما فيش ميه عندي لحد دلوقتي. جاري اللي جنبي بيملى لي الازازه بتاعت الازاز ده، بيملى لي 2. او بعمل لهم حبه شاي، بعمل لهم حاجه بس ادي والله. وباجي بعدين بعد ما فتحتي الباب ودخل وقال لك انا من طرف جمال، قلعك الغوايش ازاي؟ ده مين بقى اللي هو ايه؟ الراجل اللي دخل عليكي وقال لك انا جايه اشوف الميه، قلعك الغوايش ازاي؟ قلعني الغوايش، دخل انا مش واخده بالي بقى منه، هو دخل البتاع ده، قلت له يا ابني مفيش ميه خالص. ما بقى لا دلوقتي اكتر من كذا يوم مفيش ميه. فتح البتاع ما لقاش، بصيت لقيته راح ايه يا اخبارك يا اختي عليا، والله زي ما بكلمك كده. بصيت لقيته كمان عناني كده كترني وراح عاملني. بصيت لقيته شد من ايدي الغوايش وانا مش حاسه والله بنفسي. خدارك؟ لا. وراح اخد الحاجه دي واخد بعضه، فتح الباب وقطع الجلابيه كانت حتت عليا. واخد بعضه وتنته نازل. لكن ما حسيتيش عمل فيكي كده ازاي؟ ما دخلني في الاوضه جوه، رماني في الارض. ما عرفتش يا اختي شممني ايه ولا عطاني ايه. ما الله رماكي في الارض؟ يعني اللي حصل ده وقعه مش ضربك بحاجه؟ لا زقني في الارض وراح مشممني ما عرفتش ايه. لا سكعني السكع ورحت انا نازله في الارض. حتى مش بكشف بعيني دي من ساعتها والله، حتى مش كاشفه بيها. يعني اتخبطتي في ايه عشان يحصل لك كده؟ ما اتخبطت في الارض بقى. في الارض؟ الترابيزه محطوطه. لكن هو ما ضربكيش بعصايه ولا بشومه ولا بحاجه؟ ضربني. ضربك بايه؟ ضربني ما اعرفش بايده ولا اللي ضربني بايه، شومه ولا عصايه ولا حاجه. موتتني بالضرب. انا مش حاسه بدماغي، ولسه دماغي دلوقتي شايفينها معموله وعينها هي مش كاشفه بيها خالص. حضرتك ما خدتيهاش مستشفى؟ وديتها مستشفى الميري. قالوا لي عندها نزيف في عينيها الاثنين، وهي بتقولي انا مش شايفه بعينيها الاثنين. يا حضرتك هتعملي ايه؟ عندها 86 سنه. طبعا انا بقول يعني الرحمه راحت من القلوب. فين وفين حق الجار اللي النبي عليه الصلاه والسلام وصى بيها؟ حتى لو كانت ست ما قدرتهاش وفقيره انها ممكن تعمل حمام يتعمل فيها كده. 86 سنه، فين الرحمه؟ حضرتك عندها 86 سنه سايباها لوحدها ازاي؟ انا برضو ليا بيت وانا برضو بمر عليها، انا بنتها وليا ظروف الصحيه وعندي ولاد وبنتي لسه والده معاها. فانا يعني كل طاقتي بروح واجي معاها، بس ما تحصلش. ما حسيتش بالقوه بقى العمري والله. طب هما ليه قلعك نص الغوايش وساب نصها؟ لا خد 4 وساب 2 ولا ايه؟ كانوا 6؟ 6 والله. ليه ازاي عمل؟ شايفهم 6 في ايدي. طب وساب ال2 دول ليه؟ مش عرفني، انا مش حاسه بنفسي يا بنتي، انا تعبانه. اللي طالع انتقام لاني ست كبيره واقعه ولا حول ولا قوه. طالع يسرق يعني؟ كان هو اخد الغوايش. او لبنت متجوزه ما قعدها معاه، عايز الشقه دي للبت. كل اللي انا سمعته عن كده. طب انا ساكنه قديمه وساكنه وهروح فين انا مثلا؟ ولا معايا حاجه اجيب شقه ولا معايا حاجه. انا وليا مثلا من زمان قبل انت مثلا تشتغل عليها على كده. حضرتك هتعملي ايه في وشها دلوقتي؟ انا هعمل لها طبعا، هوديها بكره ان شاء الله للدكتور وهعمل لها دلوقتي كمادات. ده اللي هقدر بيها خالص. ايه يا اختي؟ مش شايفه بيها؟ لا مش شايفه بيها والله. يا حاجه معلش. لا معلش. بس انا اقول فين الاسلام وفين المسلمين؟ وعشان جار يعمل في ام كبيره ورغم انها مربياه، ده جار من زمان. جار من زمان. ده ابوه كان راجل بيبيع بتاع تحت كده، ليوف تحت، وكان يعني على قد حالهم. وكله تهديدات انا وهعمل وهسوي، وان الشقه دي انت بيهددني. انا سبلت جيان في التليفون كتير وبقيت اقفل في وشه ولما تتعلم الاحترام الست تكلمها ازاي. واتصلت بجارتنا وكلمتها قلت لها ما يتعلم احترام الست يكلمها ازاي، وسب القديم
جان، ده النبي وصى على 7 جار بالشكل ده، ما فيش فايده. وبعدين قله الرحمه. انت هتخافي يا حاجه كده تقعدي في الشقه؟ نعم. هتخافي تقعدي في الشقه كده لوحدك؟ ما انا عارفه والله، ما انا عارفه. ما بقول لها تعالي اقعدي معايا. هتخافي طبعا. بقول لها تعالي اقعدي معايا، ما اقدرش اسيب اروح فين يا بنتي؟ شقه غاليه وكل غاليه وانا ما عملتش حاجه، اجيب منين؟ يعني الرحمه انتزعت من قلبه في رمضان، الوقت الايام المفترجه الواحد بيصلي وبيصوم فيها 53 يوم، من اول يوم رمضان قاطع الميه عليها، لا مؤاخذه. طلعت على فوق، طلعت فوق، جبت الراجل سنكاري كده طلع معايا قال لي طب الميه هي، راح مشغلها. انا سبت فرحت بالليل، قال لي طلع قفل الميه، هو شال الماسوره خالص بتاعت والله، وحاشيها بتاع ده قطن وبتاع وخروق، وحاشيها عشان ما تنزلش عليها الميه، وفعلا ما بتنزلش. واحنا مش عايزين نعمل مشاكل، ورغم ذلك هو وقته قال لها طب انا هوريكي هعمل ايه. هو فعلا هو ده اللي عمله كده. بقدر اعمل لي حبه شاي، اشرب بق ميه على كده بس. بقى المسؤولين لو كانت الرحمه اتنزعت من كل القلوب، يعني خلاص، يعني الاسلام ده انتهى بالنسبه لواحده 86 سنه جار يعمل فيها كده، اظن دي ما تحصلش ابدا. بلاش المسؤولين اللي يهتموا بالقضيه بتاعتها، لان هي هتكون هي وزيها كل يوم والتاني في اواجي بتطلع وفي كلام بيطلع، لان ما فيش حق رادع بيتاخد مع الناس اللي زي دي. فانا بطلب من يكون في جزاء رادع، في جزاء رادع، الله يكرمهم كلهم، بس يكون في جزاء رادع. طب وايه يا حاجه، انت هتخافي من انك تقعدي هناك بالليل لوحدك في البيت؟ اقعد اسلم امري لله، مت ايش بشوف من الضرب اللي في عقولي، مش شايفه بعيني دي خالص، مش كاشفه حاجه، انا ونصيبي بقى. سيبوها لوحدها؟ طبعا مش هسيبها، لا انا طبعا مش هسيبها بعد المنظر ده، مش هسيبها. بس هو كان متوقع لما يعمل كده بقى انا هبتدي بقى اروق له واعمل له، وده بقى اعتقاد خاطئ طبعا، لان ازاي امي تبقى بدها ما يتجابش حقها، وانا انفذ له اللي هو في دماغه اللي هو وصل اليه لتهديده ليه، ان انا هشوفي هعمل فيكي ايه. بعدين اللي اخذ ضرب انتقام مش سرقه، لان كان اخذ ال6 غوايش منها، اشمعنى ساب لها 2؟ لا هو تلاقيه مش حرامي، هو طالع فعلا يضربها فمتلهوج فخد 4. طويل، لا هو ايده طويل، سرق حاجات تانية طويله مني، كان من غير ناس تانية مش مني. حرام. مين هو بتاع ده الراجل اللي طلع لك، لا اللي طلع الشاب اللي طلع لها ده منه طويل، بتقول لي بتوصفه لي، بتقول لي طويل ولا ابيضاني ولا اسمراني ورفيع، مش شايفه بعيني خالص، انا شايفه بدي، شايفه انه لو شايفاكي واقفه، انا بدي مش شايفه بها خالص. معلش انا مش حرام، انا مسلمه برضه، ببقى ست كبيره، هيته يكرمني اللي شامت فيا. طيب هو عنده ام هو تتكلم بس يا جماعه، وقولي يا حاج انت مسلمه وست كبيره، اللي امه فوق، واطلع لهم اقول لهم املي لي الازازه دي ميه، قالوا لي ما عندناش ميه زيك. نزلت الجار جنبي قال لي هاتي اعمل لك يا حاجه، هو اللي بيملى لي، شاب جنبي يعني امه توفت، وكانت امه برضه ست طيبه محترمه. الولد مثلا لما بيطلب مني حاجه ما بقولوش لا وكده، بينزل يجيب لي، قبل ما ينزل يجيب لي عايزه لبن، عايزه زبادي، اقول له جيب لي زبده يا اخويا وانت جاي، وجيب لي بجنيه 20 وانت جاي، اقول له يعني على الحاجه اللي انا عايزاها يجيبها لي، وما باذيش حد ولا باخد حاجه من حد ولا بخبط على حد ولا اي حاجه. امال هو الخلاف بتاع الميه ده قطع عليكي الميه ليه اصلا؟ ما اعرفش قطع الماء، بقول لك الماء نازله عليه، الحمام بيخر عليه، الحمام بيخر عليه، بعد ما كان اوضه الطبيخ بقى الحمام، زي ما بكلمك كده. وانا ما كنتش الميه هم اخدينها وقافلينها، يبقى انا اجيب ميه منين؟ طب ما دخل ما لقاش الميه. ما انت عايشه ازاي؟ ايه عايشه ازاي من غير ميه؟ والله العظيم زي ما بكلمك لك، الجار اللي جنبي يملى لي ازازتين من البلاستيك دول بتوع الازوز الكبار، اشرب منهم حبه وكده. عندي بنت اخت قدامي ساكنه قدام شويه كده، واروح اقعد عندها تعمل لي حبه شاي، وجع النوم، هعمل ايه؟ ردي عليا. معلش يا حاجه حقك هيرجع ان شاء الله. حق عند الله، عند ربنا، عند ربنا هو اللي توكل لي، اعمل ايه اكتر من كده؟ انا ست مريضه، ست ربنا اللي عالم بيا. انا كان عندي راجل مش مخليني عايزه حاجه خالص، الف رحمه عليه.